جوري راح من ايدينا للما يخافون من الله. ابد، كل شي تحت السيطرة، لا تخاف، مع طول بنزيمة موجود. رحم الله والديك. اسمع، راح اقول لك على موضوع رونالدو بنشر وبعد ما يفيدنا. لا، الا رونالدو خط احمر وتاج راسك. دولي انت وهو. وربي لو ما الراتب من عندك ولا كان عندي غير كلام. حباب بيريز انطيه فرصة رونالدو، اني احسن من مستواه. يلا الخاطر هالصلعة الزينة راح انطيه فرصة، بس قسما اذا ما جر عدل الا ابيعه، وبتفليسيات بعد، حتى لو ابيعه تفليش. رونالدو. هلا معلمي الكبير، شلونك؟ لك شنو معلمي الكبير؟ شايفني ابو علي الشيباني؟ لعد حج ثقب. لك بطلهن سوالفك لين راح يطيح حظك، بيريز يريد يبيعك. خرب يومي، منو يشتريني؟ 9 سنوات مستعمل عند الريال. شوف، بيريز انطاك فرصة آخر مباراة، إذا لعبت بيها زين فما حيبيعك. تتذكر تسديدة النمر اللي علمتك عليها؟ إيش بيها؟ أريدك تتدرب عليها حتى باللعبة تنفذها. سأنفذ تسديدة مهلب النمر، لن تخطئ تسديدتي هذه المرة، فقد بذلت جهدا كبيرا لإتقانها. تسديدة مخلب النمر. رونالدو حبيبي توكل على الله. يلا ما يخالف رونالدو همبي، إن شاء الله تنجح بغير فريق. وانت هم حبيبي زيدان، إن شاء الله تنجح بغير فريق. هم زين هيطلع رونالدو حتى أبرز أني.